طير تيه عشه ذاكرته حزينة، طير تيه عشه ذاكرته حزينة، وقام ينشد جنحه وين نروح هسه يا مدينة. طير تيه عشه ذاكرته حزينة، وقام ينشد جنحه وين نروح هسه يا مدينة، ودور طيور تشبهه وما لقاها، وشاف العيون على شتله الزارقن شيلات ثار. هنا اخذ اصعب قرار، نفض جنحه وقال هاي القاع مو مصدر ثقة تهدد جناحي، خلى طيرا بلك من الدنة لله القال عش، وانا سامع بالسما ما بيها غش. اكيد. خلى طيرا بلك من الدنة لله القال عش، وانا سامع بالسما ما بيها غش، وطار بس من تعب جنحه انجبر يرجع للأرض. الدنة يشرب ماي وحجار انشمر، طير ما عنده ثقة شحال البشر. الله الله. طير ما عنده ثقة شحال البشر، وهاي روحي طيرة محسوبة وبلا جنحان روحي، كل شبيه يقود روحي المدري وين شايب وبيده جريدة، يقرأ أول خبر بيها استشهد ابنه. الله. يغمض عيونه ويكذب، تصيح كلها ويسد اذنه، ومن يدق قلبه يصدق هذا انا وهاي روحي. الله. ساتر علي جنح ام الحنينه اقعد بستها واغني، ومو مثل هاي الاغاني النصل مكتوب من دم، هذا حزني وهذا اني. القلق انفاس شاعر، القلق انفاس شاعر، والفرح احلام خرسه، الحلم يبطل بالاشاير. بصحرا روحي وماكو ماي، واذن اذان المشاعر، قمت اتوضى بدمحتي واسجد بمحراب جرحي، واكتب واحكي ويا روحي، النصل يخنق الشاعر، كون اللي يسمعه يصير انسان شاعر. النصل يخنق الشاعر، كون اللي يسمعه يصير انسان شاعر. يا خضار الصوفر بعين امنيات الدنيا منجل، يا خضار الصوفر بعين امنيات الدنيا منجل، ويا محطة اللي وصلتني الدنيا غربة تريد ننذل. ثار الانسان الحقيقي يموت سكته. اكيد. هيك الانسان الحقيقي يموت سكته. الدنيا لك كذاب صارت، اخذ جرحك وارحل انت. الله الله. الله يعزك.